أولا أنا أهنئ الشعب المغربي لإنجاز أولاده وأولادنا جميعا بهذا الذي صنعوه، وأي فرح أو سرور يدخل وتفتر ابتسامة أهل المغرب وأي إنسان على هذه الأرض بابتسامة رضا وسعادة وإدخال السعادة على البيوت. حقيقة نهنئ الشعب المغربي كله كبيرا وصغيرا، رجالا ونساء، وهم يعلمون أنني كم أحبهم وهم يحبونني في الله، الحمد لله. أحمد الله رب العالمين وصلاة وسلاما على رسوله صلى الله عليه وسلم، ثم ما بعد. أحبتي في الله أينما كنتم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، طبعا يعني انبهر العالم كله بمونديال قطر 2022 كأس العالم، وإن لم يكن لي نصيب طبعا في يعني ليس هناك صلة قوية بيني وبين كرة القدم وما فيها، لكن العالم كله قد التفت والتفت واجتمعت أنظار العالم كله بالمليارات حول هذه الساحرة المستديرة على أرض قطر. الحقيقة بارك الله في ولدنا عمار، لخص لي بعض من المشاهد القيمية التي حدثت والسلوكية التي حدثت في هذه المباريات أو هذا اللقاء العالمي أو التجمع العالمي على هذا الأمر. يعلم أن هذه المشاهد بالذات الإنسانية تشدني. شدني في البداية ولدنا والعبقري المعافى، معافى القلب ومعافى الروح ومعافى الدين، عندما افتتح غانم المفتاح حفظه الله هذه الاحتفالية العالمية الكبيرة بصوته الشجي بكتاب الله عز وجل. والحقيقة أنا انبهرت به ودعوت له ودعوت لأهله، وبإذن الله في أول زيارة إن شاء الله لقطر سأزوره إن شاء الله، وأسعد بأن ألقاه حقيقة، يعني مع أني يعني أراه بفضل الله عز وجل، وإن كان كما يعبر من ذوي الاحتياجات الخاصة، لا، نحن ذوي الاحتياجات الخاصة والعامة. شوفوا، إذا عافي الإنسان في قلبه وفي عقله وفي دينه، ويعني يكون القرآن دستوره، هذا لن يكون معاقا أبدا ولن يكون أبدا. نفرض جدلا عندك ولد من كمال الأجسام ونابه وحصل على أعلى الإجازات العلمية في علوم مختلفة، ولكنه لا يصلي، ليس بينه وبين القرآن صلة، فهذا هو المعاق. إنسان لا يصلي معاق، إنسان عاقل أمي معاق، إنسان سبحان الله لا موظف مرتشي معاق، وهكذا. الأمر الثاني الذي يعني لفت نظري هو تقبيل أمير قطر يد والده أمام هذه المليارات. هذا دليل على عظمة الإسلام في أن مهما يكن الإنسان كبيرا أو حاكما أو أميرا أو ملكا، فإنما بر الوالد يعني شيء يلفت الأنظار للجميع. فهذه نظرة قد نراها نحن طبيعية في عالمنا العربي والإسلام، فكلنا نقبل أيدي آبائنا وأمهاتنا، أمر طبيعي. لكن أن يرى العالم هذا، أضم إليه أيضا هذا البر الواضح من أبناء لاعبي الفريق المغربي، وكيف أظهروا برهم بأمهاتهم. هذه الأم البسيطة الطيبة المسلمة المحجبة الملتزمة، وابنها يعني يقبل رأسها ويدها. وحقيقة هو معروف طبعا، الحقيقة رأيت الشعوب العربية والإسلامية كلها تقريبا، ولكن من أنقى ما رأيت ومن أخلص ما رأيت في الشعب المغربي الشقيق هو بر الأبناء بأمهاتهم. حقيقة بر الأم يعني شيء عندهم، هذا أكبره الحقيقة. يعني الأمر الثالث وهو أن يسمع أو تسمع هذه الجماهير بالآلاف المؤلفة وبالملايين الأذان في وقته بصوت جميل، وأن يجدوا سمتا إسلاميا في الطريق العام،
وأن يفرض صاحب الأرض وصاحب الضيافة يعني قيمه على الآتين، فيلفظ كل ما يلفظه المسلم والعربي من سلوكيات أصبحت كأنما هي عادة عالمية في كذا وكذا وكذا، لكن حقيقة يعني ظهور المبادئ وإظهار الإسلام بهذه الصورة يعني شيء طيب. وأذكر لي محاضرة قبل بداية افتتاح كأس العالم، كانت هناك على أرض قطر، وكانت عن يعني القيم الإسلامية والخلق الإسلامي والسمت الإسلامي بفضل الله سبحانه وتعالى. حضرتك شاركت ولو بجزء بسيط في كأس العالم، وقابلت المسؤولين ونصحتهم ان ازاي الواحد يروج للدين الإسلامي في كأس العالم. ممكن تقول لنا كده ملخص سريع في الكلام اللي تم؟ يعني قل بفضل الله ورحمته فبذلك فليفرحوا وهو خير مما يجمعون، لأن الإخوة الحقيقة القائمين على إدارة المونديال من بدايته ومن سنوات، وهم بفضل الله يعملون بجد واجتهاد، لا ينامون الليل ويسهرون دائما على حسن الاستضافة. ونحن قد تكلمنا ووجدت نفس الفكر موجود عندهم طبعا بلا شك، لأنهم من أهل الإخلاص. وكنت أتحدث عن أن فرصة طيبة أن تأتينا الملايين إلى أرضنا فنريهم وجه الإسلام الحقيقي. لا نصنع شيئا بالزيادة، ولكن طبيعة الخلق العربي المسلم تجذب الناس إلينا. وكنا نتحدث عن كيفية يعني تحمل بعض التجاوزات التي تتم من الآتي أو من الغريب الذي لا يفقه ثقافتنا، والتعامل معها بشيء من المرونة. وحقيقة هذا ما قد كان يعني منهم، ربنا يبارك فيهم، لم يقصر فيهم أحد الحمد لله رب العالمين. وعندما كنت أتناقش أو أسمع وأسمع ما وجدت إلا كأننا فريق واحد الحمد لله. إذا كان يعني كما خبرت من عمار أن الفريق المغربي حقق يعني انتصارات متوالية، أقول لو أن فريقا صناعيا أو زراعيا أو تكنولوجيا في أي بلد عربي مسلم يجد إدارة حازمة وإدارة فاهمة، ويجد هذا الإخلاص ويجد هذا التوجه ويجد هذا الانتماء، كنا نفس القضية ما صنعه المنتخب المغربي يستطيع أن يفعله المنتخب الزراعي والمنتخب الصناعي والمنتخب القيمي والمنتخب التعليمي في الجامعات. إذا وجدنا الإدارة الناجحة، الإخلاص، الانتماء لهذا الدين ولتلك الأوطان. هذا ما رأيته أو أعلق عليه في فعاليات كأس العالم، ثم الأمن والأمان والسلم والسلامة الذي حظي بها الجميع بفضل الله سبحانه وتعالى.